كل فترة خطاباته بالأساسي ذبحنا. سوريا بدها، سوريا بدها. على سنشكل وسنحاور وسنعمل. لك ايه لك اسكت بقى حاجة لك شان الله تعتقنا. سوريا بدها، سوريا بدها، سوريا بدها. ويحرق روحك يا حافظ على هالخلف المأذية. سوريا بدها، سوريا بدها، سوريا بدها. الشعب يريد إعدام الرئيس.